السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم كيكه الحامض تجي رائعه في المذاق وهشيشه. نبداو بسم الله. عندنا كاس ونص تاع السنيده، نص كاس تاع عصير الحامض، كاس تاع عصير الليمون، 3 البيضات، قشور تاع حامضه، جوج خمارات، يعني بمجموع 16 غرام. وعندنا كاس تاع الزيت، انا نسيت ما حطيتوش في المقادير، والدقيق حسب الخليط. نضيفو دابا البيض هو الاول، من بعد نزيدو عليه كاس ونص تاع السنيده، وكاس الاخر تاع النص تاع السنيده. ندير شويه تاع الملح، رشه يعني شويه الملح، ومن بعد تنطربهم مزيان بالطراب. يعني هذه هي المرحله المهمه في الكيك، يعني خاصك تطلعي البيض والسكر مزيان حتى يولوا الشكل تاعهم كريمي، وهنبقى نطرب فيهم مزيان تنشوفهم عقادوا ليا شويه. من بعد غنزيد عليهم كاس تاع الزيت نباتي، غنبدا نضيف فيه بشويه بشويه، يعني ما تزيديش في الدقه كامله في دقه واحده، يعني تضيفي بشويه بشويه تدا تكملي الكاس اللي عندك تاع الزيت. وانتي تطرب، يعني تطرب ما تحبسيش من تطرب. طربيه مزيان مزيان. اللي ما عندهاش طراب تقدر تستعمل هاد المرحله في مولينكس، يعني هو الاول دير هذا، هلي تزيد المراحل الاخرين بشويه بشويه. من بعد غادي نزيد نص كاس تاع عصير الحامض، وكاس تاع عصير الليمون، ضربهم مزيان. من بعد غادي نزيد قشور تاع حامضه وحده، يعني تقريبا انا عطوني معلقه. ودابا هنقص من الطراب، وغادي نبدا نزيد الدقيق بشويه بشويه، يعني الدقيق تبداي تزيديه وانتي تشوفي الخليط ديالك كيفاش يكون. يعني والله القوام تاع الكيك ما خاصوش يكون، ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف، يعني يجي بيناتهم. غنبدا نزيد انا الدقيق غير بشويه وانا تنطرب. هانتوما معايا تنكمل التطراب تاع الدقيق مع الخليط. دابا الخليط بدا تيعقد ليا، غنزيد دابا الخميره تاع الحلوه، غنحلو الاولى هي الاولى اللي نزيد الثانيه ونخلطهم مزيان، يعني نسجموا العناصر مع داك الدقيق اللي بقى ليا. وغادي غنزيد داكشي اللي بقى ليا كله، يعني كله يلاه هو هذاك، يعني انا جبانيه تاع الدقيق كفاتني في هذا الخليط. دابا الخليط تاعي هو هذا واجد، غنطرب غير نشوف الدقيق واش تنسجم ليا كله. في هذا الاثناء انا موجده المول اللي غادي ندخل الفران تاع الكيك. درت المول داك الدائري اللي متقوم من الوسط، دهنته بالزبده. هذا هو القوام تاع الكيك. ها المول انا دهنه بالزبده من قبل، وغادي نخوي الخليط تاع الكيك باش تشوفوا القوام تاعو كيفاش تيجي، يعني ما تيجيش ثقيل تيجيش خفيف، يعني تيجي هو هذاك عاقد ومزيان. هذا هو الشكل تاعها. دابا
الفران الكيكة ندخلها في الفران على حرارة 350 فahrenheit، يعني 180 سلسيوس، يعني عافية مهيلة، ونخليها تطيب مزيان ونخرجها. ها الكيكة تاعي منين طابت خليتها تا بردت باش تحيد ليا من المول. دا هو الشكل ديالها، تجي عالية زوينة وبنينة في نفس الوقت. نتمنىكم تجربوها وتردوا عليا في التعليق. هنقطع معكم شويه باش تشوفوا الرطوبيه تاعي مفشفشه مع راسها. هذا هو الشكل تاع الكيك تاعي، تجي هشيشه ورطبه وتجي ناشفه، يعني ما مدقسه ما والو. نتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. هذا هو الكيكه ديالي. نتمنى يعجبكم الفيديو وديروا لي اللايك وادخلوا القناة تاعي جنات كيتشن، اشتركوا فيها. مع السلامة.